يصح زينب طلعوها وحرقوا قلبها براس اخوه وإمام حسين، حرقوا قلبها يا براس اخوها، لو بكت بالصوت اضربوها، سبوا الزكية وشتم ابوه. زينب طلعت ذاك اليوم، يقول ابن مسلم: رأيت زينب أخت الحسين خرجت من المخيم وقد أججت فيها النيران حافية تركض وهي تصرخ: وجدا ومحمدا وأبتا وعليا. ثم ندبت صارخة: يا حسين، نور عيني يا حسين، أين أنت يا حسين؟ يقول: كان ابن سعد بمقدمة الهاجمين لما رأى زينب عرفها من صوتها، لما صاحت يا قال وتصيح يا جدة ماكو غير زينب، بس وما يعرفها ما شايفه. أي أول مرة صاحب الجيش ويحكم قفوا. أتدرون أي جليلة برزت من خدرها؟ أي عظيمة برزت من خبائها؟ هذه فخر المخدرات زينب، هذه عقيلة بني هاشم. الله، هاي مركز العفة والحشمة وفلك الأدب والأخلاق والإنسانية. زينب بنت علي هاي طالعة. يقول: لما سمع الجيش إنها زينب وقف الجيش صماطة، وهاي الجنود ما سمعانين، ما شايفين زينب، بس سمعانين بيها. واحد يقول للثاني: هاي زينب هاي زينب، لكن اسألني بيهم يهودي نصراني صابئ، منهم ذول اللي الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. عرف عنهم الحسين، قال: يا شيعة آل أبي سفيان. على كل حال وقف الجيش صماطين، وزينب مرت بين الجنود، الله يساعدها، هذا مما يندله الجبين ويتأثر له الغيور، وهذا موقفه هو عظيم. يقول: زينب مرت بين الجنود وهي تخاطب الحسين، تقل الراي يا حسين جيتك فاجد الراي، ومن الرعب تتراجف أعضاي، جيتوا علي أعداي توبة، ويقولون يا يم الغدر يا يغدل ذبيح البشر. شو تقول يا ابن أمي ويا رجواي؟ أنا جيت أعتذر يا نور عينا، أنا جيت وما جبت الحرم وياك، أخويا تراني ادانت من أجمة أعدائي. خويا يا خويا ابنة تشيلك بيمناي، تقدر ترد للخيم يا حسين ويا آيات يا زين، خايا تقدر ترد للخيم وصوت الشعر ما ينسمع، سمعوا وخدر كان ما ينداس داسوه. يا خويا طقوني وابويا الفحل شتموا، طقوني وابويا الفحل يا
لما مر أبو فاضل زينب صاحت للعباس: خويا يا عباس، يا عباس رياض الأعلون. الله يرحمك يا شيخ هذا النويني، هذا خادم الحسن، الله أذكره من أقرأ العبارة. قدام الحسين اللي خدموا هذا المنبر ونعوا على أبي عبد. يا عباس رياض الأعلون، أعلونك اشعدهم أعداكم يندون. ويا لما شفتهم يحاجونك وبإمرة الجيش واعدون. يا أخويا أنا لوني تغير وحق لون، يقول يا جنب جئت ظلين روحا وعوف عضيد العزيز، وانا شلون تنجلب صوبين انا لرد بشمال دون اليمين، انا لفد رقبت دون الحسين يا اخو. قل له عندي حديث وياك يا ابو فاضل. يقول له حدثي قد حلا وقت الحديث. تقول له سالف لك يا ابو فاضل، عودك ليش راد امك، وعن طيبة نسب حرة ابونا من نشد عمه، انت غايت منها ولا النايب ضمك ابونا المثل هذا اليوم، ضمك ذكر يا جدوم، هاي الخيل هاي القوم، هذه كربلة وعودك وصيتها هاي ساعتها. اختاض وقال يا زينب شني الخيل وتمك، اخوش وصارم بيده وفنن يكحم خيمك، وحق الحسن يا زينب وشبده وكسر ضلوه، لخلي جموحة الشهر وخلي اللايحة بكل دار، وخلي كربلة تذكار، وخلي الناس جيل جيل ما ينسون عملته. تقول اخويا انا بشاربك لا تقول ما ادري، ترى الشوارب اشكال، اكو شوارب حاطينها للموديل، هاي ما بيها خير ولا تعنينا ولا نعنيها، لا اكو شارب لا يعني رجال صاحب غيره صاحب نخوه واقعي هكذا، يعني مخلي هالشارب للرجوله. بلي تقول اخويا انا بشاربك لا تقول ما ادري يا عباس يا صوان خدري. عاد جت لي سكينه، الله كن انت الوقت بس دقيقه، وجت سكينه لعمها تقول له عمي يا ابو فاضل انا عطشانه اريد الماء منك، يا ساج الضامي المذكور عنك يا عم من الردى سالم عسنك يا عم يا سعير العطش بحشاك. يقولها ضامي وعباس عمك شلون يصير وانا عدل يمك يا عم الماي هي لا يهمك، شلون اهتم وسيف طوح يمناي. عاد عتها الطفل قالها الطفل احتفظ بي انا هسه راح اجيب الماي ان شاء الله. يقولوا قام
لما